السلام عليكم حبيباتي، نتمنىكم تكونوا بألف خير. كديرين؟ لبس عليكم. اليوم اخواتي غادي نقدم لكم حنشات معمرين في الفران اولا مسمنات معمرين بالخضره والدجاج. كنتمنى من كل قلبي تجربوهم، فعلا كيجيو رائعين مقرمشين بعجين سحريه عجيبه. ممكن تستعملوها كبديل لورقه البسطيله. جربوهم اخواتي وردوا عليا الخبر، فعلا كيستحقوا تجربه. هانتوما كيجيو مقرمشين قمه في الروعه. الى عجبتكم القناه كيف العاده ما تنساوش تشتركوا عبر الضغط على زر اشتراك وتفعلوا الجرس باش يبقى يوصلكم الجديد، وديروا جيم الى عجبكم الفيديو. فنمشيو لطريقه التحضير. بسم الله. فبالنسبه لمقادير العجين، بسم الله على بركه الله. عندي هنا 500 غرام ديال الدقيق الابيض اولا الفرينه، 500 غرام اللي هي نص كيلو اولا 5 كيسان بقياس كاس العنبه. غادي نزيد عليهم معلقه صغيره ديال الملح مع ملعقه كبيره ديال زيت نباتيه. من بعد كنجمع العجين بالماء اللي كيكون دافي، كنجمعها حتى كنتحصل على عجين اللي ما كتكونش خفيفه وما تكونش ثقيله. من بعد غادي ندلكها واحد 10 دقائق حتى تولي مدلوكه مزيان. فهو العجين بما كتدلكوها بما كتحصلوا على نتيجه اللي هي رائعه. فبالنسبه لهذا العجين ما كنضيفوش ليها الخميره الكيميائيه وما كنضيفوش خميره العجن، يعني هذا العجين فقط الملح وملعقه ديال الزيت صافي. من بعد كندلكها كيف كتلاحظوا واحد 10 دقائق هكا في سطح العمل صافي. من بعد غادي نديرها هكا في واحد الطبسيله وغادي ندير عليها واحد المعلقه ديال الزيت باش غادي ندهنها كامله باش ما تكونش ليا هذيك القشره اللي كتكون قاصحه. وغادي نغطيها بالبلاستيك الغذائي وغادي نخليها نص ساعه. بنات ديروها المده اللي بغيتو، ممكن حتى ليله كامله، ممكن ديروها في الصباح وتخدموا بها في العشيه، فهي باش ما كترتاح باش ما كيكون احسن. فهانتوما من بعد ما خليتها نص ساعه كتكون مرتاحه وكتكون بحال مدلوكه مزيان. من بعد غادي نعاون بشويه ديال زيت المائده وغادي نحاول نقطع كويرات اللي هما صغار بزاف. هانتوما بحجم قل من البيضه كيف كتلاحظوا، يعني صغورين عاد بزاف. هانتوما تقريبا هاد الكميه ما عرفتش شحال من كويره، مهم كتقطعوهم يكونوا صغار بزاف. يعني من بعد حسبوا شحال من كويره قطعت باش هكا تجيكم العمليه سهله بهذا الشكل هذا حتى كنكمل الكميه كامله. ودائما عاونوا بالزيت. فبالنسبه يعني الاخوات اللي غيسولوني واش ممكن يديروا الدقيق الاصفر، ممكن يعني ديروا رابعه ديال الفينو، رابعه ديال الدقيق، غير اللي بغيتو، لكن من الاحسن الدقيق الابيض. كتجي العجين خفيفه وكتجي مورقه، كتجي رائعه. هانتوما من بعد ما كنكمل هذوك الكويرات كندهنهم بشويه ديال الزيت وكنعاود نغطيهم بالبلاستيك الغذائي. ودابا غادي نخليهم يرتاحوا بما نوجدوا الحشوه. فبالنسبه للحشوه انا كيف قلت لكم غادي ندير الصدر ديال الدجاج، وانتوما ممكن ديروا الكفته، ممكن ديروا الطون، على حسب اللي كتفضلوا. عندي هنا واحد الصدر ديال الدجاج اللي مقطعاه مكعبات صغيره بزاف، يعني ضروري ما تقطعوه مكعبات صغيره باش هكا ما يثقبش لينا العجين. مع جوج الفصوص ديال الثومه اللي كيكونوا محكوكين. عندي هنا جوج فلفلات خضرين اللي مقطعين مكعبات صغيره جدا. ضروري تقطعوا الخضر صغيره باش هكا يعني ما تقطعش لكم العجينه. كذلك عندي هنا جوج ديال الفلفلات حمرين اللي حتى هما مقطعين مكعبات صغيره. عندي هنا واحد الكورجيت اولا الكوسه اللي حتى هي قشرتها وحكيتها في الحكاكه الغليظه في هاد الجهه هذه اللي كتكون غليظه. وعندي هنا واحد جوج ديال الجزرات اولا خيزويات اللي حتى هما حكيتهم في الحكاكه الرقيقه من بعد ما قشرتهم بطبيعه الحال. كذلك عندي هنا جوج ديال البصلات. انا استعملت ديك البصله الخضاريه اللي قطعتها حتى هي مكعبات صغيره بزاف. غادي نحتاج شويه ديال زيت المائده وشويه ديال زيت الزيتون. وغادي نحتاج ملعقه كبيره ديال صوص صويا اولا صلصه الصوجا اللي كتبقى اختياريه، ممكن تستغناو عليها. القليل ديال الصلصه الحاره اولا الهريسه مع شويه ديال القزبور والمعدنوس. بالنسبه للتوابل غادي نحتاج القليل جدا ديال البابريكا اولا التحميره، الفلفل الاحمر الحلو، الملح اللي كيبقى على حسب الذوق، القليل جدا ديال الفلفل الاسود اولا الابزار، وشويه ديال الكركم اولا الخرقوم. كذلك القليل ديال الزنجبيل اولا سكنجبير وشويه ديال الكمون. وهادو هما مقادير الحشوه.
خديت مقله ودرتها فوق النار، غادي نضيف فيها شويه ديال زيت المائده وشويه ديال زيت الزيتون، ممكن فقط ديروا زيت الزيتون. وغادي نضيف هذاك الصدر ديال الدجاج اللي مقطع مكعبات صغيره، مع جوج الفصوص ديال الثومه اللي كيكونوا محكوكين. غادي نخلطو هكا مزيان. كيف كتعرفوا الدجاج كيطيب دغيا، فداكشي علاش غنطيبوا الدجاج ومن بعد نحيدوه، عاده غادي نطيبوا الخضر، فإلا درناه يطيب مع الخضر غادي يقصح ويجي ناشف. فمن الاحسن طيبوه هذيك 3 دقائق وتحيدوه. عاده طيبوه يعني باقي المكونات، يعني باقي الخضر. غادي نزيد عليه شويه ديال الملحه وشويه ديال الفلفل الاسود اولا الابزار، والقليل جدا ديال الزنجبيل اولا سكينجبير. صافي، هادو هما التوابل اللي غادي نديرو للدجاج باش هكا كيجي بنين. غادي نزيد عليه معلقه كبيره ديال صوص صويا اولا صلصه الصوجا اللي كتعطيه مذاق رائع جدا. بطبيعه الحال الا ما كانتش عندكم كتبقى اختياريه، ممكن تستغناو عليها تماما. غادي نحرك هاد الدجاج مزيان وغادي نخليه يطيب كيف قلت لكم 3 ديال الدقائق. ما تخليوهش يطيب بزاف لانه يعني دغيا كيطيب. من بعد غادي نزولو وغادي نطيب بقيه الخضر اللي عندي. هانتوما كيف كتلاحظوا، من بعد ما كنخلطو مزيان حتى كتدخل فيه هذيك صلصه الصوجا والتوابل اللي ضفنا، غادي نزيد شويه ديال الصلصه الحاره اولا الهريسه على حسب اللي كيبغي الحار، كتعطيونا اللون وكتعطينا كذلك المذاق. صافي، من بعد ما كيطيب هذا الصدر ديال الدجاج هانتوما كيف كتلاحظوا راني زولته في نفس الاناء اللي كان فيه. خديت جوج ديال البصلات كيف قلت لكم، زدت عليهم شويه ديال زيت المائده. جوج ديال البصلات خضاريين، ممكن كذلك تضيفوا البصل العادي. وغادي نزيد كذلك الفلفله الخضراء والفلفله الحمراء، جوج فلفلات خضرين وجوج حمرين. وكتبقى الكميه يعني حسب الرغبه. انا الكميه ديال نص كيلو ديال الدقيق ضفت يعني هاد الكميه ديال الخضر. من بعد يعني المقله ما تغسلوها ما حتى حاجه، كديروا مباشره فيها هاد البصله والفلفله. كنحرك هكا الفلفله مع البصله. من بعد غادي نضيف باقي التوابل اللي سبق ليا وذكرت لكم. وغادي نضيف كذلك الصلصه الحاره اولا الهريسه، تقريبا معلقه صغيره. هما كيجيو زوينين الا كانوا حارين، ولكن الا كانوا الوليدات غياكلوهم من الاحسن تنقصوا. وكنضيف دوك جوج المعالق ديال القزبور والمعدنوس اللي كيكونوا مقردين. وكنحاول نخلط هاد المكونات مزيان. ودابا غادي نخلي هاد البصله مع هاد الفلفله حتى كيدبالوا وكيطيبوا مزيان. هانتوما كيف كتلاحظوا، من بعد ما كطيب هذيك الفلفله والبصله، غادي نزيد هذاك الجزر اولا الخيزو مع الكوسه اولا الكورجيت اللي محكوكين. وغادي نخلط هكا مزيان واحد التخليطه خفيفه ونخليهم يكملوا الطياب. فالحشوه يعني لا طابت مزيان كتجي لذيذه. من الاحسن ان الحشوه طيبوها مزيان. صافي، غادي نخليها هكا طيب. من بعد ما طابت الحشوه زدت عليها داك الصدر ديال الدجاج اللي مقطع مكعبات صغيره، وزدت عليها شويه ديال الفرماج الاحمر اللي كيكون محكوك باش كتجيني هكا الحشوه معلكه. وكيبقى اختياري بطبيعه الحال. عندي هنا شويه ديال الزبده اللي كتكون مذوبه مع شويه ديال الزيت باش غادي نورق. كندهن سطح العمل بشويه ديال الزيت. وكناخذ هكا كويره من العجين وكنبدا نطلقها، راه كتكون ارتاحت مزيان بما كتوجد لينا الحشوه يعني كتكون مرتاحه. صافي، كنبداو نطلقوا مزيان يعني حتى كيبان لنا سطح العمل. هانتوما ضروري ما تطلقوا مزيان باش هكا كتجي العجين مقرمشه احسن من ورقه البسطيله، يعني كتجي رائعه. كنطلق مزيان مزيان بهذا الشكل، واخا تقطع ماشي مشكل، المهم طلقوها حتى كيبان سطح العمل. من بعد كندهنها بشويه ديال الزبده باش تجيني مقرمشه. وكناخذ هكا الحشوه وكنديرها في هذا الطرف هذا، كنديرها على شكل طولي كيف قلت لكم. غادي نديرو محنشات كنديرهم هكا حتى للقنت. من بعد كنغطي على الحشوه بهذا الشكل وكنبدا نلوي بهذه الطريقه هذه، نلوي من هذه الجهه ونلوي من ديك الجهه حتى كنتحصل على شكل يعني ديال محنشه. كنبدا نلوي بهذه الطريقه. ممكن ترشوا شي تلفينو الا بغيتو، مي انا ما درتوش، جاوني مقرمشين يعني بلا ما ندير حتى حاجه. صافي، كنبدا نلوي مزيان وكناخذ هذا الطرف الاخير وكنسد به هكا المحنشه مزيان باش ما كيبقاش لي ضايع. ومن بعد غادي نلويها بهذا الشكل على شكل محنشه.
بهذه الطريقه هذه كتجي على هذا الشكل، كتجي رائعه. وكنحطها في اللاطه اللي مفرش فيها ورق سلفوليزي اولا مدهونه بالزيت. بنفس الطريقه كندهن سطح العمل بشويه ديال الزيت، ما تدهنوش بالزبده لان الزبده كتهرب العجينه وما كتخليهاش يعني تطلق مزيان، ما كتطلقوهاش يعني كيف ما بغيتو. صافي غادي نحاول هكا نطلق العجينه مزيان حتى كتبان لي الرخامه منها، اولا الصينيه اولا يعني القصريه على حسب اللي عندكم. كنحاول نطلق مزيان، تقطع ماشي مشكل، المهم عندنا هي تطلق مزيان، اما التقطيعه عادي. كنحاول هكا نطلقها مزيان مزيان كيف كتلاحظوا بهذه الطريقه هذه. كنطلقها نيت باش تجيني، حيت الا طلقتوها مزيان وورقتوها مزيان كتجي مورقه. من بعد كناخذ شويه ديال الزبده وكندهنها باش تجيني مقرمشه من الداخل، وكناخذ هكا القليل جدا ديال الحشوه وكنبدا هكا نوزعو هكا على الاطراف، على يعني راكم كتشوفوا كلشي موضح في الفيديو، ما عرفتش كيفاش نشرح. المهم كنستفو هكا على شكل طولي، من بعد كنسد عليه بهذا الشكل بالعجين وكنبدا نلولب بهذه الطريقه هذه. كنبدا نلوي بهذه الطريقه من هذه الجهه ونفس الطريقه من ديك الجهه الاخرى حتى كنتحصل على شكل محنشه عاديه. ممكن نتوما ديروها عائليه وكبيره، يعني كتبقاو تكملوا على الاخرى، تحطوها في الصينيه في الوسط وتبقاو تكملوا عليها، اولا ديروها كمحنشات من الاحسن، كل ياخذ ديالو. صافي من بعد ما كنلويها مزيان كنحاول نطولها شويه، من بعد كنلويها بهذه الطريقه هذه كنتحصل على محنشه رائعه. صافي غادي نحطها في اللاطه وغادي نوريكم واحد الطريقه ديال الا كنتو باغيين ديروهم غير مسمنات هكا صغار، الا ما كنتوش يعني باغيين ديروا هكا محنشات ولا يعني ديروا مسمنات صغار، غنوريكم الطريقه سهله وحتى هما كيجيو مرقين ورائعين. هانتوما كنحاول نطلق العجينه كيف العاده مزيان مزيان. من بعد كناخذ واحد الموز اولا واحد السكين وكنقطع على هذا الشكل جوج ديال الاشرطه، وكنقابل معاهم جوج ديال الاشرطه وحدين اخرين. كناخذ الحشوه وكنديرها في هذا الطرف هذا، ممكن حتى طيبوهم في المقله بهذا الشكل هذا، تقرصوهم فقط شويه وطيبوهم في المقله. من بعد كنرد عليها الجوانب وكنقلبها وكنعاود نرد عليها هاد الجوانب، كذلك نقلبها تاني ونرد عليها هاد الجوانب ونسد عليها هكا مزيان. هانتوما صافي ومن بعد نقرصها شويه وطيبوهم في المقله، غير اللي بغيتو. انا النص طيبته في المقله والنص دخلته للفران. صافي من بعد ما كنكمل المحينشات ديالي، دابا غناخذ اصفر بيضه اللي زدت عليها شويه ديال الخل على حسب الزفوره. كندهن هكا المحينشات كاملين باش هكا كيجيني داك اللون ذهبي وما يجيوش عاوتاني مقرمشين بزاف، حيت الا دهنتوهم غير بالزبده غيجيو مقرمشين بزاف. صافي غادي ندهنهم ونزينهم بالبافو وندخلهم للفران اللي شعلته ب5 دقائق من قبل. كنشعل عليهم غير من التحت حتى كيتحمروا من التحت ويطيبوا، عاده كنشعل عليهم من الفوق يذهبوا ويتقرمشوا. وان شاء الله نقدمهم لكم بالف صحه وعافيه، كيجيو فعلا قمه في الروعه مع شي براد ديالاتاي وجوهكم العزاز. مرحبا والف مرحبا بكم. كيجي هذا هو الشكل ديالهم، ما زينتهم ما حتى حاجه، قدمتهم كيف ما كليناهم يعني عادي، راكم عارفين يعني ما كان بروتوكوليش. المهم هي هذيك، نوريكم الشكل ديالهم من الداخل. هانتوما كيجيو مقرمشين اخواتي، بغيتكم تجربوهم وتصيفطوا التطبيقات ديالكم في الواتساب، فعلا كيستحقوا التجربه وكيجيو بحاله يعني معمرين ورقه البسطيله ماشي العجين. كنتمنى اخواتي الفيديو ديال اليوم الى الاعجاب ديالكم، الى عجبكم كيف العاده ما تنسونيش من دعواتكم، كنحماق عليكم. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى